Salut à tous, salut à toutes, salut mes chers élèves, j'espère que tu es top, Inch'Allah Ta'ala. Merci premier mot de me rejoindre à cette nouvelle vidéo. في هذه الفيديو ان شاء الله غادي تكون البارتي الثانيه كيف ما وعدتكم. عاد راني حطيت لكم لا فيديو الاولى ديال الازاحه والمتجهات، وكيف ما كتعرفوا الخوت ما بقالناش الوقت باش اننا نديروا المونتاج وكياخذنا وقت الى اخره. داكشي علاش قلت لكم الفيديو فاش تكمل تقرب توصل 30 دقيقه غنحس بها وصلات غادي نوقف وغادي نكمل لكم البارتي الثانيه. الا كنتي مازال ما شفتيش الاول د لا فيديو راني غنكمل منه، غنحطيه لك، نحط لك اللين ديالو في الديسكريبسيون اولا في هذا الاي اللي غادي يتبان لك دابا. ما لقيتيش هنا غتلقاه في الديسكريبسيون في الوصف لتحت. تري بيان. دونك واخا كنا وصلنا لاش صورة اف بالازاحه التي تحول ب الى او. دونك هاد الجمله هادي هنا غندخلوا الازاحه، ولكن شنو كتعني لنا الازاحه؟ نمشي بعدا نطريطيو هذيك الجمله اللي عندي تما ونحولوها على شكل متجهه، نحولها على شكل متجهات. دونك انتبه شنو عندي هنا، عندي اش هي الصوره د اف. دونك انا شنو غننشئ دابا؟ غننشئ اش، عندي او و اف نشأتهم، ها او ها اف، وغادي دابا ننشأ الصوره ولا النقطه، الصوره ديال اف اللي هي اش، الصوره النقطه اف اللي صوبت قبيله هي اش. دونك هنا ضرب الحساب بانك لا صوبتي اف غلطه غتصوب حتى اش غلطه، صافي. دونك دائما كاينين شي تمارين كيكونوا سميتو الا غلطتي في حاجه في الاول غتغلط في الحاجه الثانيه. تري بيان. دونك واخا شنو كتعني لي انا اش صوره اف بالازاحه؟ شنو هي ازاحه؟ هي ازاحه، هي غادي نزيح واحد الحاجه، غادي نقرب واحد الحاجه من هنا وغادي ندير لها ازاحه لهنا، ولا هذه الحاجه غنزيدها لهنا وغادي ندير لها ازاحه لهنا. ما فهمتيش بلاتي يعني ما نخربقكش باش ما تخربقليش في يدي ولا شي حاجه. دونك ركز معايا فاش كيقول لي اش صوره اف بالازاحه التي تحول ب الى او، يعني المنحه ديالها من ب ل او. فين هي ب ل او؟ ها من ب ل او التي تحول ب الى او. دونك انا غادي نتحول من اف باش نلقى اش بنفس الطريقه اللي مشيت من ب ل او. تري بيان. اش صوره اف بالازاحه التي تحول ب الى او، يعني نطريطي لك الجمله عاوتاني بطريقه واحده اخرى. يقدروا يعطيوها لك بهذه الطريقه، يقول لك مثلا اش هي صوره اف بالازاحه وغادي يجيو وغادي يقولوا لك التي تحول ب الى او. كيفاش التي تحول ب الى او؟ في البارتي الاولى شنو شفنا؟ فاش كنتحولوا من ب ل او بحال واحد السيد كيف ما قلت لك كيمشي من ب ل او. دونك من ب ل او هي المتجهه ب او. هنا في هذه اللحظه فاطمه يقولوا لي التي تحول ب الى او، يقولوا لي بالازاحه ذات المتجهه ب او، ذات المتجهه ب او. تري بيان. هنا صغناها بطريقه ثانيه، نزيد نصيغها لخويا بطريقه ثالثه باش تفهمها، لان هذه الجمله خصك تريطيها وعلى حسب المعطيات اللي فهمنا في لا فيديو الاولى خصك تمشي معي. دونك تري بيان. دونك غادي نمشي، ركز معي. دونك واخا هاد شحال عندي هنا من نقطه؟ 1 2 3 4. هاد الربعه النقاطات كيمثلوا لي ديما فاش يعطيوني هاد الجمله هادي كيعطيوها لي على شكل 4 النقاطات. هادوك 4 النقاط كيمثلوا لي جوج المتجهات متساويين. شنو هي المتجهه الاولى؟ ركز معي. شنو هي المتجهه الاولى؟ المتجهه الاولى هي كنبدا من اف في اتجاه اش. انتبه ديما بدا من هادي وسير، هادي تكنيك باش تضبط. اف اش، ها هي اف اش متجهه. شنو غتساوي لي؟ غتساوي لي المتجهه عاوتاني بدا من الدخلانيه ب وسير نحو على برا. ديما بدا من الداخل وسير على برا، الاصل هو النقاطات اللي كيكونوا لداخل كيمشيو على برا. وهنا غنعطيك دي زوتر زيكزامبل باش انك تفهم، صافي. هنا نعطيك دي زوتر اكزامبل باش انك تفهم. حاول تكتب معايا هادشي دابا عندك في الدفتر باش هادشي تفهمو. دونك اف اش شنو كتساوي؟ كتساوي بي او، هي هادي كتساوي بي او. دونك انا بهذا المعنى الا فهمتي لي غير دابا غتمشي تصوب لي اف اش كتساوي المتجهه بي او.
يعني غتمشي تصوب لي اف اش كتساوي المتجهه بي او. دونك هاد الجمله كتعني هي نفسها هاد الجمله هي نفسها هاد الكتابه. دونك عندها ثلاثه الكتابات، نتمنى هاد الجمله تكون عندك مفهومه. دونك هادي كمعطى ولا كحاجه اضافيه غادي نضيفها لك. دائما انت دابا هذه خارج التمرين، هذه كنشرح لك الدرس، هذه راني كنشرح لك الدرس باش كنعطيك المختصر المفيد. كنقول لك حنا كيف ما قلت لك في الفيديو الاولى ما غاديش نشرحوا التمرين بطريقه تقليديه. التمرين واخدينه غير طريق باش نفهموا الدرس وباش نفهموا المسائل والقواعد الاساسيه وباش نفهموا التمرين والدرس بالازاحه والمتجهات اون جينيرال، لان هذا تمرين فيه ما يدار. وانت شفتي حنا مازالين في انشاء الشكل ودوزنا شحال فيه من حاجه وفهمتي تبارك الله شحال فيه من حاجه. تري بيان، واخا انا راني عارفه نكون شفت لي كومونتير. تري بيان، دونك بي او كتساوي اف اش. في هذه اللحظه هذه ركز معايا، تبع هاد لا تكنيك، انتبه. شحال عندك هنا من نقطه؟ 1 2 3 4. دونك عندك جوج ديال المتجهات متساويين وداك جوج ديال المتجهات كيمثلوا لك 4 النقاطات. تقول لي كيفاش السد كيمثلوا 4 النقاطات؟ نقول لك ركز معايا. الا جيت عندك وكتبت لك هنا ا او تساوي، هذا غير مثال خارج التمرين، كتساوي ا بي. هادو جوج المتجهات متساويين وحتى هادو جوج المتجهات متساويين، ولكن كاين الفرق ما بين هاد الجوج المتساوي لهاد المتجهتين والتساوي لهاد المتجهتين. شنو هو الفرق؟ هو ان هاد المتجهتين هادو اللي عندي هنا فيهم 3 نقاطات، ها كتعاود. دونك هذه نقطه وحده وعندي او وعندي بي. دونك شحال كاينه هنا من نقطه؟ كاينين 3. وشحال كاينه هنا من نقطه؟ كاينين 4. هاد القاعده اللي غنعطيك دابا انا ما كتطبقليش على متجهتين متساويتين اللي فيهم 3 نقاطات. هاد القاعده اللي غنعطيك دابا عاوتاني اضافيه كتطبق لي غير على متجهتين متساويتين كيمثلوا لي 4 النقاط. هادو ما كيمثلوش 4 النقاط، هذه فيها غير 3 النقاط. القاعده اللي غنعطيك دابا ما كتمثليش هنا، كتدخل غير هنا. شنو كتعني القاعده؟ شنو كتقول لي؟ هاد الكتابه هذه شنو كتعني؟ حاجه واحده اخرى كتعني بطريقه رابعه، كتعني بان بي، ركز معايا، غتمشي من هنا بي او وغتمشي حتى لهنا اش اف. نعاودها يعني غتبدا شوف هذه تكنيك، غتبدا من هنا وغتمشي لهنا من بي لاو وغتمشي لنا للطرف ديال اش وغادي دير اف، بحال اللي غترسم لنا هنا واحد ايكغيك. شوف رسم لنا هنا يوسف، سميها انت لا تكنيك يوسف، صافي سميها لا تكنيك. راه غتبان لك واحد الايكغيك كاينه فين، صافي ايكغيك كاينه فين وحسبها سينياتور ايكغيك وهنا او، ايكغيك وهنا او. دونك ديما او سير وصوب لنا ايكغيك. دونك بي او اش اف مالو. دونك دائما شنو كيمثل لي؟ كتعطيني بي او، ها بي او هذا غنسميوها رباعي. اش اف شنو خصو يكون؟ خصو يكون متوازي الاضلاع. عرفتي لا فهمتي هذه؟ عرفتي لا فهمتي هاد التاليه؟ صوبتي لنا الشكل. دونك شنو كتعني اش صورة؟ نعاود غير بشويه. شنو كتعني اش صورة اف بالازاحه التي تحول بي الى او؟ كتعني بان اش هي صورة اف بالازاحه ذات المتجهه، يعني من بي ل او، يعني متجهه بي او هي من بي ل او. شنو كتعني واحد اخر؟ كتعني بان المتجهه اف اش كتساوي المتجهه بي او، كتعني اف اش كتساوي المتجهه بي او. غنعطيك اكزرسيس واحد اخر وغنعطيك مثال واحد اخر باش تفهم لي، باش تضبط لي. هادشي مهم بزاف باش انك تشدو. تري بيان. شنو كتعني بانني نلقى جوج المتجهات متساويين وكيمثلوا 4 النقاط؟ كيعنيو بانهم كيعطيوني واحد المتوازي الاضلاع. دونك شنو دير انت؟ غتصوب لنا بي او اش اف متوازي الاضلاع. دونك فين غادي تجي لي اش؟ فين غادي تجي اش الا صوبت على اساس بي او كتساوي؟ دونك بي او كتمشي لهنا عندهم نفس الاتجاه، يعني غادي يكون واحد المستقيم موازي، يعني غادي يكون واحد المستقيم موازي. ها هو مستقيم كيوازي بي او حسب المعطيات اللي شفنا في الفيديو الاول. راك الا كنتي ما شفتيهش غير كتضيع وقتك معايا دابا.
صافي. انتبه هاب بي دونك اش غتكون دونك واش غادي تكون اف من الفوق، دونك غادي تمشي بنفس المنحى حتى هذه غنهبط نقلب عليها هنا وبنفس المسافه غنحسب هذه المسافه اللي عندي هافين وغادي تجي اش وغتحسب لي هافين. وهنا شنو غادي نكون درت؟ نتمنى ان الشكل يجي واضح. شنو كون درت هنا بي اش وهذا ها هو متوازي اضلاع. واخا الدراري ما جاش واضح مزيان جو بونس با، مهم باين انه متوازي اضلاع. انت لا صوبتيه بالاشكال بالمسطره وبقلم الرصاص وبالبيركار وداك الشيء راه غادي يبان لك بانه متوازي الاضلاع. انا راني صوبته غير بيدي. دونك شنو كتعني هذه الجمله؟ كتعني بانني خصني نصوب متوازي اضلاع. دونك واخا نعاود هذه اش صورة اف بالازاحه التي تحول بي الى او، كيعني بان هي اش ولا عطوها لي بهذه الطريقه اش صورة اف بالازاحه ذات المتجهه بي او. هادشي شنو كيعني؟ كيعني بان كاينين جوج المتجهات متساويين، كيعني كذلك بان بي او اش اف متوازي الاضلاع. هادشي فهمتيه؟ نزيد نضبط لك، نزيد نعطيك حاجه واحده اخرى. هادشي اللي غنكتب لك دابا راه خارج التمرين، خارج التمرين. ركز معايا باش تفهم. حنا غنبقاو في هذه الازاحه والمتجهات حتى تضبطهم صافي. دابا غادي نعطيك شي حاجه خارج التمرين مثلا باش تطبق عليها. مثلا غادي نجي عندك غادي نقول لك خارج التمرين هذا الشيء صورة مثلا بالازاحه التي تحول مثلا د الى اش صافي. شنو كتعني هذه؟ هي دونك شنو قلت لك؟ عطيني جوج المتجهات متساويين، غتبدا لي من هنا لهنا. دونك ها متجهه هي ها شنو كتساوي لي هذه المتجهه؟ كتساوي غتبدا عاوتاني من الوسط وغتخرج على برا من دي لاش دي اش. وها هي عطاتني جوج المتجهات متساويين. شنو كيعني هاد جوج المتجهات متساويين؟ كيعنيو بان دي اش متوازي اضلاع. ها هو دي اش مالو سي متوازي الاضلاع. الله حيت واحد الجبل على كتفي. كيف ما انت فهمتيها انا راني كنشط معاك. وشوف راه احسن حاجه ركز معايا. شوف شحال في الساعه انا، شحال في الساعه 4:03 وانا راني مازال كنشرح لك. هذه 5 و42 دقيقه، هذه 44 دقيقه باش تفهم بانني راني عايش معاك حتى انا الاجواء ديال الجهاوي وراك ما كاينش بوحدك. راه حنا معاك وماشي غير انا، كاينين تبارك الله بزاف د الاساتذه اللي كيعاونوكم. استافدوا من الجميع باش هكا الاستفاده وتكون عندك معلومات وباجاج بزاف باش تقدر تمشي تدوز الريجيونال ديالك مزيان. متفقين. دونك هادشي هو واضح. نرجعوا دابا للتمرين. هاد الجمله هادي حنا ديطاييناها مزيان وفهمناها. وفاش كنقول لك الصوره كتعني الصوره بحال نقول لك المماثله ديالها بداك المعايير اللي عطيتك. تري بيان. حنا نشأنا اش نمشي نحدد طبيعه الرباعي بي اف اش او. ها هو بي اف اش او. تري بيان. دونك قبيله حددناه في القاعده ولا ما حددناهش؟ حددناه. غادي ندوز ثانيا شنو غادي نكتب لهم هنا؟ ثانيا بالنسبه للالف شفنا حنا بان اش صوره اف بالازاحه التي تحول ب الى او. هادشي شنو كيعني بان غنشوف واش عرفتي تطبق. كيعني بان اف اش لدينا شنو نقول لهم؟ لدينا اف اش. هذا هو البرهان. لان تساوي متجهتين من غير هادو فيهم 3 النقيطات. لتساوي متجهتين اللي كيحتويو لي على 4 النقيطات، كل نقطه ما كتشبه الاختها في داك جوج المتجهات. هادوك جوج المتجهات كيكونوا ليا واحد. وهذه ديما في التمرين ماشي تمشي لنهار الجهوي وغتكون ما كتساواش، حتى في الجهوي غتكون كتساوى. يعني مثلا عندنا فاش نقول لك انا راه جوج المتجهات متساويين فيهم 4 ديال النقيطات كيتكونوا لي متوازي اضلاع، راهم كيكونوا لي متوازي اضلاع. ماشي النهار ديال الجهوي ما غيكونوش كيمثلوا، حتى النهار الجهوي غيكونوا كيمثلوا. باش انت تضبط مسائلك
صافي. دونك عندي اف اش شنو كتعطيني؟ اف اش كتساوي بي او. اف اش شنو كتساوي؟ كتساوي بي او. دونك هما قالوا لي نعبر بان بي اف اش او شنو هو؟ حدد طبيعه الرباعي. نقول لهم لدينا اف اش تساوي بي او. اذا هذا الرباعي هذا انت تقدر تبدا باش ما بغيتي، تقدر تقول لهم او اش اف بي، تقدر تقول لهم بي او اش اف، تقدر تقول لهم اف بي او اش، تقدر تقول لهم بي او اش اف، تقدر تقول لهم او اش اف بي. باش ما بديتي سير هكا ولا سير هكا راه ما عندكش مشكل. صافي، ما عندناش الكرام د المشكل. باش الناس اللي عندهم كيبقاو يطرحوا التساؤلات بدماغهم راه ما كاينش فرق. دونك اذا بي اف هذه قاعده. تقول لي واش كافي هذا البرهان؟ نقول لك كافي هذا البرهان لانها هذه قاعده. غير تقول لهم هذه، فان هذه القاعده كتعني بان راه متوازي الاضلاع. هذه القاعده هذه كتعني بان داك الربعه النقاطات كيعطيونا متوازي الاضلاع، ما تزيد ما تنقص. بي اف اش او متوازي الاضلاع. مفهوم تري بيان. ها انت غير باش نكتب لك داك الثلاثه ديال الكلمات شوف شحال شرحت لك. غير باش ندير لك هاد النقطه اش هنا شوف شحال شرحت لك. غير باش نكتب لك هاد النقطه او وهاد النقطه اف شوف شحال شرحت لك. ودير كومونتير وعلق اصاحبي وقلنا الله يجازيك بخير. ودعينا غير مع الوالده راه عيانه الله يكثر خيرك. يلا دعينا غير مع الوالده راه عيانه. صافي، هادشي اللي كان. دعينا غير مع الوالده راه عيانه. صافي يلا نكمل نمشي للسؤال باء. وهذا اللي كيخلع الجميع. بين قال لك اسيدي بين ان اش تساوي 3 اس. هنا خصك تكون ذكي. انا غنضيع دابا هاد الربع ساعه اللي بقات كامله في هاد بين. يلا باش تفهم. صافي باش انت تفهم انت ما تضيعهاش. هذه ما كيتسماش ضايع، هذا كيتسمى الخدمه. هذه كتسمى خدمه كتخدمها. انا غنخلي لك الشكل وغادي نمشي دابا للسؤال باء. لنبين ان اش تساوي 3 اس. تري بيان. قال لك اسيدي لنبين ان اش كتساوي لنا 3 اس. تري بيان. دونك انا دابا باش نبقى نبين بان داك جوج د المتجهات هادي كتساوي هادي، خصني ضروري نبدا فاش يقولوا لي بين خصني ضروري نبدا بهادي نحسبها ونخرج في هادي، اولا نحسب هادي ونخرج في هادي. صافي، يا اما نحسب هادي وفي التالي نخرج بهادي، ولا نبدا هادي ونخرج في هادي. هاد القضيه هادي تخدمها في الكاتريام، في السانكيام، في السيزيام، في الباك، فاش تطلع لافاك، فاش تقرا شي تعليم عالي، اي بلاصه مشيتي لها غتطبق فيها هاد الطرق هادو اللي عطيتك. دونك واخا منين غادي نبدا انا؟ وهنا بغيتك تركز معايا. غادي نستعمل واحد العلاقه سميتها علاقه شارل. شنو غادي نستعمل؟ غادي نستعمل واحد العلاقه سميتها علاقه شارل. غنستعمل واحد العلاقه سميتها علاقه شارل. انتبه. دونك غادي نقول لهم حسب، انا غنبدا ب اش، نقول لهم حسب علاقه شارل. شارل هو واحد العالم عنده واحد العلاقه. شنو كتقول لنا علاقه شارل؟ غادي نجي ل اش تساوي غادي نجي هاد غادي نكتبها فين زائد هاد اش غادي نكتبها فين. وشنو غادي ندخل في وسطهم؟ غادي ندخل فيهم واحد النقطه. فين هي اش؟ شوف لي في الشكل. ها اش غادي ندخل واحد النقطه. دونك ركز معايا. غندوز عاد ما نمشي من ديريكت لاش، غنمشي من وندوز عند صاحبتي كتسكن في او، وعاد غادي ندوز للمدرسه. صافي. دونك غادي نمشي من لاش. كاين مثلا اللي ما عنده حتى صخره، غنمشي مثلا نخرج من دارنا وغنمشي للمدرسه. صافي. نقدر ما نمشيش ديريكت للمدرسه، نقدر ندوز مور صاحبتي ولا ندوز مور صاحبي كيسكن في او، وعاد نمشيو انا وياه للمدرسه. دونك الوصول فين غيكون ديما في اش. دونك نقدر نقطع هاد الطريق، نقدر نمشي على او وندوز على اش. دونك انا غادي ندخل او. علاش غندخل او؟ لانني عندي او. صافي. او تساوي او اش
تساوي او اش. شنو دخلت انا هنا؟ دخلت عليهم واحد النقطه سميتها او. اللي ما فهمش علاقات الشر غادي نزيدك تمرين صافي. مثلا عندي مثلا المتجهه ا بي تساوي، نقدر في وسط المتجهه ا بي ندخل ا اف تساوي زائد اف بي. هادي دخلت عليهم اف عطاتني هادي علاقات الشعر. عندي عاوتاني السي اف مثلا كمتجهه ندخل عليها ا، ندير سي ا زائد ا اف، هادي كتساوي هادي. نقدر ندير كذلك عاوتاني ا سي شنو كتساوي؟ كتساوي ا اف ندخل عليها اف. هادشي غير تمرين خارج غير تطبيقات زائد اف سي. دونك دائما كندخل واحد النقيطه في وسط داك العلاقات اللي عندي. هذه هي علاقه شعر. شنو هي هذه؟ هي علاقه شعر. ان شاء الله ما غيبقى ناقصكم حتى شي حاجه في هذا الدرس. حتى الا سالينا هاد لي فيديو بغيتو نزيدو دي زوتر اكزرسيس نزيدوهم اخوتي، راه ما عندناش المشكل. مازالنا 10 دقائق في لا فيديو. تري بيان. دونك عندي ا اش كتساوي ا او زائد او اش. تري بيان. شحال كتساوي لي ا او؟ تري بيان. شحال كتساوي لي ا او؟ عندي او اش. فين هي او اش؟ فين هي او؟ فين هي او اش؟ ها او اش، ها او اش، واخا ها او اش. او اش شحال كتساوي؟ او اش شحال كتساوي؟ كتساوي بي، كتساوي بي اف. ركز معايا. واخا ا او لدينا ركز معايا دابا. لدينا هاد ا او، هاد ا او هادي شحال كتساوي؟ لدينا ا او شنو كتساوي؟ ها هي ا او شحال كتساوي؟ كتساوي 3 ا بي صافي. دونك باش غنعوض ا او بقيمتها، لدينا ا او كتساوي 3 ا بي. كل وحده غنعوضها بقيمتها. تري بيان. وعندنا عاوتاني او اش. او اش شحال كتساوي؟ ها هي عندنا عاوتاني او اش. او اش شنو كتساوي؟ ما عنديش او اش السد هنا، غادي نجيبها من الشكل، غادي نجيبها من الشكل. فين هي او اش؟ ها او اش، ها او اش. فين هي المتجهه اللي كتساويها؟ هانت عندنا هاد المتجهه كتساوي هاد المتجهه، وهاد المتجهه بي اف كتساوي هاد المتجهه، وعندنا هادي كتساوي هادي، وعندنا هادي كتساوي هادي. ها بي اف هذا متوازي اضلاع، اذا جميع الاضلاع المتقابله متوازيه، وكاملين هادوك اللي كيمشيو هكا هادوك كيكونوا متوازيين. دونك هادي بي اش كتساوي لي بي اف. اذا او اش حسب الشكل شنو كتساوي؟ بي اف. غادي نقول لهم بان او اش كتساوي بي اف. تري بيان. متفقين هنا؟ متفقين هنا. غنمشي دابا للمعادله اللي عندي. ها فين غنمشي دابا للمعادله اللي عندي تما؟ ها اش ها هي. غنمشي بلاتي عليا خدام. ها اش، ها اش تساوي شحال كتساوي لي ا او؟ شحال كتساوي ا او؟ 3 ا بي. شحال كتساوي ا او؟ ا او كتساوي 3 ا بي. ها هي. دونك فعاود ما نكتب ا او غنعوضها بقيمتها، هي 3 ا بي. ها هي زائد او اش شحال هي؟ هي بي اف. ها او اش هي بي اف. ملي جبتها هي اللي حسبت لك قبيله. دونك فعاود ما نكتب او اش نكتب بي اف. ها بي اف. تري بيان. زيد فوالا بلاتي عليا. ها اش غنكمل. اش تساوي دابا اش غندير؟ ها اش 3 ا بي. تري بيان. دونك شحال كتساوي لي بي اف؟ ها 3 ا بي. 3 دابا اش غندير؟ غير كنعوض. ها 3 ا بي. دابا هاد بي اف فين هي؟ هي هادي في القواعد. بي اف شحال كتساوي لي؟ كتساوي 3 بي سي. فعاود ما نكتب بي اف غنعوضها بقيمتها وغنكتب 3 بي سي. ها هي ما نكتبها لكش. دونك شنو غيرت هنا؟ غيرت بي اف عوضتها بقيمتها، راها لي هي 3 بي سي بكل بساطه. تري بيان. وصلت انا لهنا. كي غادي ندير؟ كنلاحظ بان عندي واحد العامل مشترك. شنو هو العامل المشترك اللي عندي؟ ها اش كنعمل بثلاثه. غنعمل بثلاثه باش انا كنقول لكم التعميل، باش كنقولوا للدراري في الدوره الاولى التعميل مهم هو والنشر. كتلقاه في الهندسه، كتلقاه في التحليل، كتلقاه في الجبر، غتلقاه في جميع الدروس اللي عندك الرياضيات. نشر التعميل المستبقات الهامه، الحساب العددي، الحساب الحرفي، ديما كتلقاه عندك في الرياضيات. هذوك سون باغمي لي باز اللي كاينين في الرياضيات. دونك ها 3 ا بي غنعمل بثلاثه. شنو غتبقى ا بي غنعمل بثلاثه ا بي زائد بي سي.
ا بي زائد ماذا؟ زائد بي سي. ولاحظ معايا قبيله ها ا بي غندخل ا بي بحال اللي غادي تمشي لي بي مع بي، شنو غتبقى؟ غتبقى ا سي. دونك ا اش شحال غتساوي؟ هذه بعلاقه شال بالعكس، هذه علاقه شال بالعكس، ركز معايا باش تفهمها. الا جيت عندك مثلا قلت لك ا سي تساوي، عقل معايا العلاقات شال، وبغيت ندخل في وسطهم بي، دونك هي ا بي زائد بي بي سي. دونك ا سي هي ا بي زائد بي سي، و ا بي زائد بي سي هي ا سي. ها ا بي زائد بي سي شحال كتساوي؟ هي ا سي. اذا ا اش شحال كتساوي؟ 3 من ا سي. ودابا واش ماشي هي اللي طلبوا لينا؟ شوف واش هي ولا ماشي هي؟ ها هي ولا ماشي هي؟ هي ولا ماشي هي؟ تخي بيان. نتمنى انك تكون فهمتي. راه حنا مشينا غير بشويه، مشيت انا وياك غير دقه دقه، مشيت انا وياك غير لاعبين كويرات، لان الرياضيات كتحتاج هاد المسائل، خصك تمشي شويه بشويه عليك وغير بالتبات، وراه كلشي ساهل وكلشي كيحتاج خدمه. راه الدراري حتى شي حاجه ما ساهله، كلشي كيحتاج خدمه وكلشي خصك تدمر فيه وكلشي خصك تسهر فيه الليل. واش اتفقنا؟ دونك سيل فو بلاي ليكزيرسيس هو هذا. جو بونس بان لا ميسيون ديالي حاليا تسهلات. خليو لي في التعليقات واش مفهوم، واش هادشي مضبوط، باش نقدر نزيدكم حاجه واحده اخرى. هذا النهار انتم شفتوا صورت لكم دو فيديو، ما بقالناش الوقت فين ندير لكم الوقت ديال الاجابه على الاسئله اللي كاينين. غدا ان شاء الله غادي نحط لكم عاوتاني دو فيديو ان شاء الله على الاسئله المتوقعه فيما يخص اللغه الفرنسيه. كونوا مستعدين باش انكم تتلقاو داك المعلومات الهائله اللي غادي تكون عندكم غدا. بون شانس ا تو الموند، ان شاء الله الله يوفقكم، وكابروا وكافحوا. ما بقالكمش بزاف، بقات لكم 3 ايام 4 ايام، وربي ان شاء الله غادي يفاجئها وغتجلسوا ترتاحوا. ضربوا تماره في هاد 3 ايام من 4 ايام اللي بقات، وان شاء الله راه ما غادي يكون غير الخير. كان معاك خوك يوسف فارس، نتمنى انك تكون استفدتي، وما تنساش تعمل فائده لكل شيء وتبارطاجي وتخلي واحد التعليق ولا واحد اللايك الا كنتي مازال ما خرجتيش. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.